حنا تكنوقراطيين. غدوه ما يقدرش يقول مثلا علاه الجزائر ت exporter الخمر، انا عندي marché تاع الخمور الجزائرية ن exporter وننتج الخمور. المشكل دينك حكموا ليك التسيير الاداري. بصح يجي مثلا هو ingénieur في ال télécom واخينا للكعبة كاع، يجي ويقول مثلا في وسط جبهة القوى الحية والله يكون parmi المسؤولين معنا، والله يقول يا جماعة les systèmes télécom algériens les contrats ماشي ملاح parce qu'ils ont pris des équipements من على عامين on est obligé نشري ولا l'entretien تاعهم يكون cher ولا bien sûr نسمعوا له ونتبعوه، ما نشوفش كاع لا اللحية تاعو القندوره تاعو باش نتزوج به، je m'en fiche انا في الدين تاعو شي من هو، بصح la technicité تاعو l'intérêt nationaliste نتاعو نقبلو. بصح ما تقوليش الايديولوجيات. جبهة القوى الحية تكنوقراطيه، ايديولوجية واحدة تكنوقراطيه برك. يقدر يكون فينا المسيحي، اليهودي، المسلم، المتشدد، اللي ما يمنش، c'est technocratique برك. انا كي نروح عند الطبيب ويقول لي الطبيب فلاني مليح يداوي مليح، انا ما يظهرليش نسقسي عليه واش يدير في الليل ولا واش هي حياته الخاصة ولا. انا الهدف رايح عنده pour une ordonnance، pour une consultation، كي يعطيني l'ordonnance ونرتاح ونداوي، انا ثاني je recommande. بصح يخرج في الليل هو ي déguiser grelot ولا ي déguiser phare ولا c'est pas mon problème، ماشي مشكلتي. ايديولوجيات الداخل ما نقبلوش، عندنا ايديولوجيا واحدة تكنوقراطيه برك. Maintenant الا كانت تحوس على الايديولوجيا والاتجاه السياسي، نوميدي امازيغي، يعني اللي يجي يقول لي حنا عرب نقول له خرج من ال parti تاعي برك، c'est tout. قول انا عربي نقبلك في ال parti تاعي، تقول لي حنا عرب نحاوسك، parce que انا في الحزب ما عنديش ثاني ديمقراطية. الجماعة اللي حين يجيو معايا لانشاء الحزب باش تكونوا في علمكم من درك ما كانش ديمقراطية بكل. تقدروا تقترحوا بكل، تقدروا vous pouvez poser des problématiques، faire des propositions، je décide، je suis le seul à décider، je décide et je tranche، pas de démocratie ما كاش. parce que ما نمنش ب la démocratie en état de crise. En état de crise نمن غير بالقوه، pour qu'on soit clair. Enquête, le cannabis sera autorisé à la vente. Oui, peut-être, pourquoi pas. أعطينا رأيك في القومية النوميدية. أنا شوية numide، حنا أمازيغي شوية numide، والجزائر أرض نوميدية، أرض أمازيغية، واللي يقول خلاف ذلك فهو كذاب برك. واللي حط روحه عربي نقبلوك، قول انا d'origine عربي جزائري مرحبا بك، بصح ما تقولش هذه ارض عربية، نحاوزوك منها، نخرجوك منها. الجزائر امازيغيه. المغرب ماناش المغرب، حنايا ماناش مغرب الشعوب، ماناش مغرب، حنا شمال افريقيا، حنا تامزغا nord de l'Afrique، ما عندنا غرب حتى حاجة. يعني حنا من مصر la Mauritanie قد هك، وشبه الجزيرة قد هك، قد هك يولي الغرب تاع قد هك. مالا اندونيسيا وماليزيا الشرق المشرق العربي. فيقوا شوية، même السواره العراقيين بداو يفيقوا باللي كانش منها هذه العربية، والعربية عربية كلغة ذات طريقها، mais الاسلام عالمي، العربية لغة ذات طريقها نهار كانت قوية شاعت، c'est tout، ça s'arrête là. Mais القوم ما ولاوش عرب، c'est pas possible، محال، كذب كذب. عندي un test génétique ما عنديش 1% عرب، donc سامحوني pas arabe. Vive Tamazgha complet، oui bien sûr. راك من نيتك حاب تولي رئيس؟ ها ها ها، oui حاب نولي رئيس. تعرف علاه؟ باه نعرف اللي زيك ندير فيكم الرب، الحوتلات اللي زيك انت هذاك بلي نعفس وما نخممش برك. Oui حاب نولي رئيس، حبيت ولا كرهت، j'ai envie تسالني الحين تدخلوا في les envies تاعي. حاب نسكر نسكر، حاب نولي رئيس je vais travailler، حاب نولي riche je vais travailler pour être riche، je sais pas، des envies هادو ثاني هادو تدخل فيها. قالوا ها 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 عجبوك اللي جازوا عليك رياض، voilà un connard، voilà عارف بزاف un connard ديما ي réagir. هذا par exemple ما يكونش عنده حق ال vote، هذا حمار، هذا يتبع ويبلع. Attends, on va le supprimer pour qu'il ne pollue pas l'atmosphère. Hicham Mazari, salut M. Rahmani, salut. La date de sortie du fascicule du parti, le 15 juin, إن شاء الله. Bien sûr, c'est avec l'éditeur qu'on va voir, mais pour moi, la date prévue, c'est le 15 juin. Vive Tamazgha complet. كيف يمكننا استقطاب راحت رطيتها. Y a-t-il possibilité de faire des amphiweb qui concernent la réussite économique de certains pays comme la Corée du Sud, l'Indonésie et Norvège؟ Oui, بعد AMK, mais en fait ما نقدروش نكومباريو la Corée du Sud, la Norvège, وما نقدروش نكومباريو l'Indonésie. هادو في زوج en fait c'est des réussites économiques, mais كل وحده عندها la spécificité تاعها. Monsieur Rahmani, un mot sur le modèle malaisien et Mahathir qui est président depuis 1980. Le modèle malaisien, c'est simple. On n'exporte aucune matière première, on transforme tout. هذا le modèle malaisien. Et ils ont réussi. La preuve, c'est l'un des plus grands pays dans le semi-conducteur. وراكم تشوفوا قضية ال semi-conducteur ولات une affaire stratégique كيما القمح. ها ها ها, les avis abrutis, on veut pas. هذه هي ها ها. Oui. هل سوف يكون الحزب معتمد من طرف الدولة الجزائرية حاليا أو مازال بعد القوميون الجزائريون؟ احنا الحزب كي نديروا الجلسة التاسيسية تاعو راح نبعثوا للسفاره الجزائريه، نبعثوا البرنامج، نبعثوا la demande نتاع l'agrément تاع الحزب. Bien sûr, oui, on va demander officiellement l'agrément تاع ال parti تاع ال Front des Forces Vives برك. فريد يسعد بالماضي لو رادي دزو معاهم, le peuple est derrière moi. والله يا فريد يسعد، انا ما كانش واحد خايف عليه في الجزائر كيما بالماضي هذاك، parce que شوف، ربي يستر برك. قلتها déjà من قبل، على بالي بليك معايا depuis longtemps، قلتها له خطره في un live: fais très attention à tes propos, qu'il n'y ait pas de tournure politique, reste dans tes activités d'entraîneur technique, etc., etc. Ne te mêle pas à la politique. C'est très dangereux en Algérie. C'est très, très dangereux. C'est un pays colonisé. مشكل السكن كيفاش يتعالج؟ بوسعد تفتيش، ما كانش مشكل السكن في الجزائر، كاين مشكل بنوك في الجزائر. كي نديرو بنوك استثمارية تتعامل مع الناس اللي تبني السكنات، les promoteurs immobiliers، ونعودوا نمدو des crédits لشراء السكن، que ce soit crédit بال modèle islamique ولا بال modèle classique، لاي جزائري عنده خلصه، عنده شهريه، كيما هنا في فرنسا، هو والزوجة تاعو يقدروا يقدموا لشراء سكن. En fait مشكل السكن مرتبط بالبنوك. نعطيك مثلا، كون يتنحاو البنوك من فرنسا يولي كاين مشكل السكن، لانه les promoteurs يجيو، كاين une demande en économie، كاين une demande نتاع سكنات. ال promoteur يجي يقول انا نبني ونبيع. الناس ما عندهاش كل دراهم واجدة باش تشري دار. Par exemple باريس هنايا le mètre carré, il est à 23 000 اورو. نخرجوا من باريس نروحوا لبلاصه شوية à l'aise، 6000 euros le mètre carré، 6000 اورو المتر المربع. 6000 اورو المتر المربع، كي تشري سكن تاع 60 متر دير حساب 360 الف اورو. واحد ما عنده 360 الف. بصح يجي البنك من هنا واش يقول لك؟ لا كان انت شغال، يعني عندك عمل، منصب عمل و contrat CDI، contrat مرسم، ومرتك عندها contrat نص مرسم et cetera، يحسبوا لك ويعطيوك un crédit. Le système belge، حتى من الفقراء خلاص يعطيهم une avance, le tiers تاع الدار يسلكها الدولة والباقي يسلكوهم مع crédit. C'est comme ça يتنحى مشكل السكن.